السلام عليكم بنات، كيف راكم؟ على خير بخير. شوفوا انا في الحانوت غندير واحد الفيديو قصير، غير بغيت نوريكم. المهم انا جالسة في الحانوت وكانت واحد السيدة طلبت لي واحد البيازه وجبتها ليها، وشوفوا شنو اكتشفت فيها. هاد البياسه هادي البنات كلشي كيشوفها غير سبايدر مان عادية، ولكن هذاك سبايدر مان داير واحد الحركة اللي هي شيطانية، وبغيت ننبهكم وما بغيتش ندي ذنوب حتى شي حد. انا هاد البياسه هادي غنحرقها، وانا غندير فيديو غنحرقها، ماشي غنحرقها غنقطعها قدامكم. المهم باش ما نطولش عليكم فيديو، هاد سبايدر مان داير هاد الحركة هادي حركة شيطانية، ردوا بالكم البنات والعيالات، واللي عنده شي ولد ترد البال معاه، لانكم كلكم راعين وكلكم مسؤولين عن رعيته. هاد الحركة البنات عند الماسونيه كتعني التحية للشيطان، وحنا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اننا نعطيو شي تحية. بزاف ديال الحركات كيديروها الوليدات الصغار، انا كل مرة غنلوح لكم وحده وردوا البال.